هات الدور هات الدور. غير هيجي في الطريق هيا عبود روح هناك بده ياخذ الستاند بس اعطيته الستاند. الستاند هناك. حارس اخلع التيشيرت اخلع. كمان كمان بولي hayır rakip de siyah. Yaşar bırak. أسامة أمين هذا من هناك او فوق، من تحت او فوق. ايه كابتن كلم الحكم ارجع اطلع فرقان
سكر على النص. Yeah. حلوة. لاحق بسرعة. سامع قدمها عشان تكون احسن. عشان لا تنتصر ويجي. الكرة جاي لو ماشي. قصدي انه يعني هون ما بيبين لما يكونوا هون. لا لا بعمل. اسمع خلي هاي زيادة هون. خبيها. هذه هات عندي كل شيء تحت. خبيها ما تحت. الجاي اعطيهم هاي اللي لابسينها. يلا. هنا جالكسي و صح؟ ها موسى هنا جالكسي هيلعبوا صح؟ بيجوا جالكسي. افتح افتح. اطلع معاي اطلع معاي. ايه
لا غير جهة غير جهة غير جهة والله ابراهيم محمد لا ترجع لا مش برا النادي عشر دقايق يمكن. واو نفسه اقول لك يا عم
يوسف تعال صاحبي يوسف يوسف What's wrong with the glasses? Which team? You're playing with whom? Yeah. In the tournament. Did you come last week? I didn't see you. I'm the keeper. Yeah, so Let's
لسه الحميدي عندك اضغط سير والله سير فرقان ها اسمع الجزمة دي مرة سيئة يا ابو مرة سيئة قاعدة تزحلق كل شوي ممكن ما تبدلها؟ كمان تخلي والله هنا قبل شوي طحت بدون شرطة ايه مرة سيئة بالله ده جاك كلمني هات الحارس ورا هجوم بس انت خلاه عند مكسج خلاه اكسب تدخل شويه بدل ده كلم حكم يا حكم فرقان بغير الجزمه بس ها ايه بتغير الجزمه روح عنده كلم بسرعه ناحي واسوك
برنجي دمه. ايه ورد ورد يمين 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 ضد موسى. فوز. مين يفوز على الفريق؟ حتى الفريق الاخر دابا كيفاه الكره هذه شوف. طول باللمسه. خلالك نواف. هنا انتوا تلعبوا هنا. ها؟ لا. انت تلعب في الملعب الثاني. لا الثالث. بس مباراة قوية. نيجيريين. الاول ثاني ثالث. لا انا الاول ما راح العب ضد الرابع وانتم السابع. السابع. مثلا لعبناكم مكان كنت ثالث. وصلنا سابع. البطولة 28 فريق. هلا تلعبوا ضد الرابع الخامس تقريبا. يعني اللي بيفوز بيطلع فوق. يا اخي المشكله معي فيش دفاع. ما فيش شو؟ فريقي فيش دفاع. روح لف لف امشي لف امشي والله امين زين انا بعزم اكثر ارفع ارفع طلع ارجع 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 بسرعه موت بس جاب العيد قصي. ايوه سكان
قوم يلا قوم. صافي رد السماحه صافي. خلاص الحكم صار لعب على الكره لا تسمعتين. طيب سووا له هيك صافي واطلب السماحه الدراري. انا ما عندي انا غلطان. انا غير لا يلعبوا كوره مع عيال العب يلا. شايف؟ خصمي والله خصمي هذا. نجيب عليك هاتريك. حلفت عليه شنو اليوم؟ حلفت عليه اليوم. ما شفت والله ما شفت ايش؟ يعني سيء بس ايش صار؟ سمعت يا يزيد ويلطان وابراهيم واسامه والحميدي قال لكم امين انتم ولاد القحاب. يلا وانت اي طعم؟ القطعه الصغيره اللي هي مثل الكسر. شكون اللي جا؟ شكون اللي ما جاش لك اليوم؟ شيكا مثلا مش جاي. ضحكت انت يا سلام. ضرب لي شيكا عنده شيكا في الفارق هذا. عماد برضه الجزائري مش جاي. شكون؟ عماد الجزائري اللي مين جاي طيب؟ مين جاي مكان شيكا؟ حتشوف انت اليوم. انا عارفه موجد اللي ماشي معنا. بس ما احنا هناك اوكي؟ تمام. شحال مازال ساعة؟ لاعب جاء. لا شوف واحد صغير هو
مغاير بالحول مستوى جميل 1-0 لي حاولوا يجروا لي حاولوا يجروا لي اسعد اسعد رجال مش لا شنو نقول لا بين السبعة نص 8 امين امين كتسمعهم يجيبوا شي تعادل بغفله بريسو شويه ثم طلعوا شي ثلاثه الفوق صاحبي يشربوا الشركه ثم لاعبين كونتراطا اش كدير الحال لا لا ساعات تسمحينا على الشاب تيجوا مدافع وين يعني؟ كلمه احتج كلمه
ها؟ ما فيها شيء. مش اوفسايد يقول لك فاول. تعود لي عليك فاول اوت. هيك رفعت الفاول. هيك غير جهة غير جهة. هاي حديث والله على ابوها كانوا بدت المباراه 1-0 عشان تعرفوا مين الأسد؟ اسد والله على ابوها هاي خربانه بدي تبعت الايد موجودة. ايش يا سعد ايش يا امسك.
اول في حتى تلك الملعب عليك الزفت الثاني عاد باغي تروح احسن لا طبعا احسن اللي موجود يا الجمهور تبع اليوم جاي يسرق الحين الى عيني نعرف ليه يقول اذا رفع بعد يوسف فرقان خلاص هذا خلاص فرقان